السلام عليكم بنات، كي دايرين القبيله ديالي؟ لاباس عليكم يا الغزالات؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. غنبدا معكم هذا الفيديو، غنوجد معكم الحامض نوريكم كيفاش تحتفظوا به. كيبقى مده طويله 3 شهور هكا، كيبقى عندك زوين. كنشدو كنغسلوه مزيان كما كتشوفوا، وكنديروا ليه شويه ديال الخل باش كنعقموه. ولا كان فيه شي حاجه ما هياش خصنا نحيدوها. كنغسلوه مزيان ونفركوه مزيان كما كتشوفوا. كنضربوه بالشيته، واللي ما عندوش يحكو غير بالحلفه مزيان مع داك الماء وداك الخل. والطريقه ديال التقطاع ديالو كنشدو كنقطعوه شكل دوائر باش يسهل عليا حتى في الطحين. الا بغيت ندير به عصير يجيني ساهل في الطحين. المهم كنقطعوه شكل دوائر. وخصك تحيد العظم، ممنوع يدوز شي عظم. الا داز العظم كيجي حار، العصير ديالنا كيجي حار، وحنا ما بغيناش يجي حار، يجي بنين. كنحيدوا العظيمات كاملين. وكان سميتو مع دابا الوقت ديالو ما كيبقاش في البرد، كيحيد الحامض ما كيبقاش. والطريقه هذه نقدروا نديروا به العصير، نديروا به هكا، نديروا في الطاجين، نصبوا به، نغسلوا به الدجاج. يعني تيبقى عندنا طريقه زوينه. وضروري تبقاو تقلبوا حتى تحيدي حتى تعيا، وضروري ما كتلقاي العظيمات مازال. المهم حاولوا العظم ما خصوش يبقى لينا في الحامض باش ما يحرارش. الا بدات فيه شي عظم ولا شي حاجه، ما كنطحنو كنديرو باش عصير غير واحد دقيقه كيبقى كيولي حار. المهم كنقطعوا على هذا الشكل هذا. وغنقطع معكم حتى الفلفله حمراء، ما كنحتاجوهاش بزاف. يعني مره كنبغيو نديروها في الاكلات ديالنا، شي حاجه هكا معمره ولا هذا، يعني نقطعوها ونديروها في الكونجلي باش نحتفظوا عليه وتسهل علينا الا بغينا نديرو شي شهيوه. فهمتوا البنات؟ كنتمنى تكونوا فهمتوني، حيت ماشي بحال الفلفله الخضراء كنقدروا نديرو في اي حاجه. الحمراء في شي حوايج قلال، ولا خليتيها في الثلاجه لتحت كتضيع عليك. المهم هنا بعد ما قطعنا الحامض طريفات غندخلو الكونجلي يتكونجلا. ومني غادي نخرجوه غادي نديرو في واحد البلاستيكه كما غادي تشوفوا معايا في الفيديو. هنا غادي نشد الفلفله حمراء كما قلت لكم، نقطعها حتى هي. غنقسم النص، غنقطعو طولي، والنص غنقطعو طريفات صغار. شي مره كنبغي ندير طاجين هكا ديال السردين، كنلوح فوق منو شويه داك نقطع طريفات. شي مره كنبغي ندير بيتزا كنحتاج ليه شكل طولي. المهم كنحتاجوها نزوقو باش الشهيوه ديالنا مع داك الويل الاحمر كتجي واعره في المنظر. المهم كتشوفوا كنقطع طريفات صغار، كنحيد من ديك الزريعه، وكنحطها في البيت هي في ميكات في الكونجلي. والوقت اللي بغيتها كنلقاها موجوده عندي. حيت فت وجربتها وبقات لي زوينه. كنطيب بها، نصب بها بيتزا، نصب بها شكل هكا سيجار ولا شي حاجه كتجي فيها زوينه، ولا شي حاجه معمره بحال شكل بان سويس اللي كنت صوبت معاكم ديك المره، كتبقى زوينه. جربتها مشويه وجربتها بهاد الطريقه، ولكن هاد الطريقه هادي نجحت ليا، صدقات ليا احسن. ايوا البنات كيف دايرين مع دخول المدرسه مع الوليدات؟ ومع جري عليا نجري عليك. الله يسمح لينا من الوالدين، والله يقدرنا على الوليدات ان شاء الله يا ربي، ويجعل فيهم الخير. نتمنى ان شاء الله يوفقهم ربي في الدراسه ديالهم. المهمات كاع تيكونوا واكلين الشحطه د الايامات هذه في الدخول ديال المدرسه تيكون شويه صعيب، حيت بالنسبه للوليدات تيكونوا باقي ما تعودوش يفيقوا بكري. ايوا جيب الكتوبه ولا السق ودي وجيب. ايوا نتمنى ربي ان شاء الله يجعل فيهم الخير والبركه. المهم كما شفتوا دابا ملي قطعت ديك الفلفله درتها في بلاستيكات، ونحاول كنسرحها باش ملي نبغي نجبدها تجيني ساهله. بحال هكا صافي كتخليها ما كتخافيش، كتبقى مده طويله. هنا غندوز ندير معكم واحد المقبلات. هنا كشبت الفلفله والدنجال
كيجيو رائعين، كيبقاو في الثلاجه، تحطي منهم هكا الا درتي شي ترافقي مع شي طويجين ولا شي حاجه، ولا غير هكاك، ولا محوت ولا ماش ما بغيتي، ولا تكون مدخل الدجاج الفران، كيجيو مع زوينين. بعد ما شويت الدجاج كنحيد القشره ديالو كامله، وكنقطعو طريفات، وديك الفلفله حتى هي كنقطعها طريفات بعد ما كنغسلها وكنحيد لها ديك الجليده ديالها. المهم هنا غندير معكم جوج مقبلات، وحده ديال الفلفله ومطيشه والبصله، وحده ديال الدنجال ومطيشه. هنا قطعت الثومه رقيقه، واحد 4 صفوف هكا، فصوص ديال الثومه. قطعت شي 4، جوج غادي نديرهم في ديال الدنجال ومطيشه، وجوج غادي نديرهم في الفلفله والبصله. كيجيو بنانين، كيجيو زوينين، غير جربوهم. المهم نشارك معكم الطريقه ديالي وصافي. كنتمنى تعجبكم. هنايا البنات بعد ما قطعت الخضيره ديالنا رقيقه، كنجي هنا كندير شويه ديال الثومه، شويه ديال الزيت، شويه ديال الملحه. صافي كنبقى نشحر ديك الثومه واحد شويه تطلق ديك المذاق ديالها في الزيت. ضروري ما ديروا الطريقه هذه. صافي كنبقى ندير ديك الثومه ونجيبها شويه في الزيت، عاد كنلوح ليا البصله، نلوحو على الفلفله، نلوحو على مطيشه، وكنقصوا البوطه وكنخليوها تشحر. ما كنديروا لا ما لا والو، كنخليوها نبقاو مره نديوها ونجيبوها حتى كتبان لينا داك البصيله وديك الفلفله ومطيشه، كتجي زوينه. كندير شويه الابزار، غير شويه ما نكثرش، راس معلقه ديال التحميره، نزت شويه ديال الملحه. صافي كنبقى كنديها ونجيبها. في الاخر كندير فلفله حاره، وندير شويه ديال زيت العود والكمون، وها هي وجدات لينا. دابا غنرجع معكم الطريقه الاخرى اللي ندير الدنجال. حتى هي نفس هذا، غادي ندير شويه ديال الزيت مع شويه ديال الثومه. ضروري ما نشحر ديك شويه الثومه هي الاولى. عاد كنلو على الدنجال اللي قطعته، بعد ما شويناه وقطعناه طريفات كنلو عليه مطيشه، كنخليه حتى هو يشرب داك شويه ديال الثومه ويتشحر شويه مع شويه ديال الكمون، الملحه وزيت العود. صافي هادشي كندير فيه شويه ديال الربيع. وصافي المقبلات ديالنا وجدوا. كنتمنى تجربوهم، كيجيو زوينين وتيسهلوا هكا، تيبقى في الثلاجه حتى يومين 3 ايام، وكتحطيه مع داكشي اللي كتوجدي، يا حوت يا دجاج كما قلت لكم، يا كتحطيهم غير هكا اللي كيعجبوك، كيجيو زوينين. هنا غندير معكم العسل اللي قلت لكم داك الحامض. شديت الطريفات ديال الحامض هنا، خويت عليهم الماء بارد، كنطحنهم وكنصفيه، كنطحن وكنصفيهم ديك الساعه. عاد كندير عليهم شويه ديال الخيار ولا خوخ ولا اي حاجه بغيت. المهم داكشي من صفيت داك الحامض اللي بقى ليا ما غاديش نلوحو، كنخليه في الكونجلي، يا اما نغسل به الدجاج، يا اما شي مره كنت مطيبه الحوت في الدار كنغليه في شويه ديال الماء، كيبقى يغلي، كيحيد ديك الزفوره وريحه الحوت وداكشي من الدار، كتبقى الريحه زوينه ديال الحامض. المهم حتى شي حاجه ما تلاح. كلشي نقديو به. هنا بعد ما صفي داك الحامض لحت فيه الخيار وطحنته. تقدروا ديروا الخيار بلاصه ديروا الخوخ، ديروا شحال من حاجه طحنوه مع الفريز، كيجي مع الحامض زوين. المهم هادو المقبلات ديالنا وجدوا. جيت معكم لاخر الفيديو، كنتمنى ان شاء الله يعجبكم وتشجعوني. ما تنساونيش من اللايك والاشتراك في القناه باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله.
مع واحد البطيبيطات جاو يا سلام. الى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله يا ربي. نلقاكم بخير وعلى خير. مع السلامه.